انا البرمة والكسكاس، انا البرمة والكسكاس، انا البرمة والكسكاس، انا البرمة والكسكاس. انا شبكة، انا شبكة، انا شبكة، انا شبكة. إذا أوكلت الأمور لغير أهلها فانتظر الساعة. إخوان، هادشي اللي كنشوفوه مؤخرا على l'application ديال تيك توك راه ما كيبشرش بالخير، وربما فعلا ما بقى لينا على علامات الساعة النهائية إلا القليل. اليوم الإخوان غادي نهضروا على واحد الموضوع اللي هو شائك وشائك بزاف، واللي خصنا نطرقوا ليه شئنا أم أبينا، لأنه كينخر العظام ديال المجتمع المغربي والمجتمع العربي بصفة عامة. وخص الحكومة ديالنا والناس المسؤولين يتدخلوا، يا اما يقنوا هاد l'application والاستعمال ديالها، يا اما يمنعوها بتاتا كيف ما منعتها السعودية وبزاف ديال البلدان وحتى الاردن. اخواني، الا كان الموضوع ديال الاضراب على التعليم دار لنا هاد المشاكل كاملة وخلى الحكومة انها تسهر باش تحل هاد المشكل هذا، هاد الشيء حيت وليدات ديالنا ما كيمشيوش يقراو، فما بالك بهذا الموضوع هذا اللي يقدر يمحي لنا الاخلاق الانسانية من على الارض. هاد الشيء الا بقينا ساكتين وكنتفرجوا. اجي معايا غادي نشوفوا بزاف د الحويجات على هاد l'application. واش بصح هذوك الناس اللي كيقولوا لنا ربحنا 30 مليون، 40 مليون، 100 مليون كيربحوها بصح، ولا غير كذوب باش يجروا الشحيمه للمجتمع كامل وكل شيء يولي ملتجئ للتيك توك وما تبقى لا قرايه لا وعي لا حتى شي حاجة؟ شكون هما هاد الناس اللي كيربحوا هاد الفلوس هادي الا كانت بصح كتربح؟ وعلاش كيربحوها؟ علاش جاتهم اصلا باش شي واحد يتبرع لهم بسبع؟ واش ما كاينش شي مقابل اخر بين قوسين اللي يقدر يوصل حتى المقابل الجنسي؟ او هذا المقابل هذا اللي هضرت عليه هو المقابل الوحيد باش انت تخلص بهاد الاثمنه هادي؟ شكون هما هاد الداعمين هادو اللي كيسخاو بالفلوس كثيرة باش يعطيوها الناس؟ وكنهضر على الناس خصوصا البنات والعيالات. اشنو اللي وصلنا لهاد الحالة هادي؟ اننا نشوفوا الرجال ما بقاو رجال، البنات ما بقاو بنات، الاسرة ما بقات اسره، ولينا كنشوفوا واحد البيت ديال الدعاره اونلاين. هادشي كامل الخوت غادي نكشفوا الاسرار ديالو في هاد la vidéo هذا. بقى معايا حتى الاخر لانك غتكتشف بزاف الاسرار ربما تسمعها لاول مرة. في المقابل ما تنساش الى عجبك هاد ال sujet اللي كنهضر عليه تابونا في la chaîne لانه جايين بزاف ديال المواضيع في حاله. ويلا نبداو الحلقة ديالنا. الاخوان، خصنا نعرفوا البلاد اللي صايبه تيك توك اللي هي الصين راه ما كتستعملش هاد l'application هادي وما كايناش عندها في الداخل ديالها. ميريكان اللي هي ميريكان ما بغاتش اصلا تستعمل هاد l'application هادي بداعي انها كتستغل لهم ال data ديالهم. وكنشوفوا بزاف البلدان اللي هي اسلامية بحال السعودية والاردن حضروا حظر نهائي البثوث من هاد l'application، حضروا l'application من البلدان ديالهم. بالاضافة كاينين بزاف البلدان اخرين حتى هما محيدين هاد l'application من البلاد ديالهم. هاد تيك توك الاخوان الا بغيتي تقول بحال واحد ال cabaret online. اخوان صدقوني ان هاد تيك توك هذا كنت كنعتبره بيت دعاره، وملي بدا عمرني ما درت l'application ديال تيك توك في التليفون ديالي، لان كنت كنشوف الناس، كنشوف les réactions ديال الدراري، كنشوف بزاف ديال les vidéos كيهضروا على التيك توك، كنت كنقول ان هذا المستقبل ديال هاد التيك توك غادي يكون بحالو بحال ال dark web ولا غيكون اكثر منه تقريبا. وها حنا كنشوفوا دابا التبعات ديال هذا الامر هذا. تيك توك فتح لينا واحد الكباري مجاني تقدر تدخل لي اونلاين. دابا البنت اللي كانت كتحشم شحال هادي انها تمشي للكباري تقدر دابا تدخل تسد عليها البيت ديالها وتفتح live وها هي في cabaret online حتى ل 6 الصباح، 5 الصباح. البنت اللي كانت كتحشم شحال هادي ترقص قدام الناس ها هي دابا ولات كترقص في واحد ال cabaret online وكيشاهدوها مئات الالاف من الناس، وزيادة على هادشي كتخلص الغرامة اونلاين. الاولاد اللي كانوا كيحشموا ويزعموا انهم يهضروا مع البنات ولاو دابا كيزعموا ويقدروا حتى يمارسوا داخل l'application. شحال هادي هادوك الرجال اللي كانوا كيقولوا على راسهم رجال وباغيين يوليو عيالات ولاو دابا à gogo كيخرجوا وحتى شي حد ما يقدر يقول ليه علاش درتي هادشي. بمعنى ان هاد l'application هادي زعمات الناس، حيدات منهم داك الخوف ديالهم بحكم انهم كيسدوا عليهم غرفة وكيديروا اللي بغاو. بمعنى الاخوان نقدروا نقولوا على التيك توك انه حرية من لا حرية له. الناس اللي كانوا كيحشموا على العرض ديالهم او الاعراض ديال العائلة ديالهم دابا ما بقى عند جدبو علاش يحشم. البنت ما بقات بنت، الولد ما بقى ولد، الاسرة ما بقات اسره، كل شيء تفرتك. اما واحد النوع اخر الاخوان وعارفيني علاش كنهضر، اللي هو هذاك النوع اللي خلقه الله كإنسان وبغى يتشبه بالحيوان. وتخيل معايا أن الله خلقك من فوق 7 سماوات وكرمك بالعقل وفضلك على باقي الكائنات اللي منهم الحيوان، وانت جيتي بغيتي ترجع راسك حيوان. كنلقاو ها أنا سمكة، ها أنا فيل، ها أنا حمار. دابا خرج واحد الصنف آخر اللي هما من المغاربة، ولات ها أنا برمة، ها أنا مقلة، ها أنا كسكاس. اش هاد الويل كحل الإخوان؟ اش هاد الويل كحل؟ وأنا كنشك الإخوان ان التيك توك، لان التيك توك على ما سمعت وما متاكدش من هذا الخبر هذا، ولكن كياخذ واحد النسبة، سمعت ان النسبة ديالو كتوصل اكثر من 70%. وتصور انك انت جالس عاطينا غير application وكتخلص 70%. هاد الناس هادو اللي كيجيهم les vues بزاف. انا كنشكك حتى في هاد les vues هادو اللي كيوصلوا الناس، ربما التيك توك كيدعمهم بواحد الخوارزميات اللي هي واعرة باش دوك الناس اللي كيدخلوا الفلوس يبقاو ديما كيطلعوا. وهذا دليل على ان هادوك الناس اللي كيديروا الشوهه هما اللي تشهروا في التيك توك. علاش؟ لان التيك توك قد ما دخلتي انت الفلوس كياخذ معاك 70% وانت كتاخذ ما تبقى، كتاخذ واحد شوية. انت كتقول انني انا كنربح فلوس في حين انك انت راك مربح التيك توك. وكنلقاو ناس ولاو كيشبهوا روسهم بالحيوانات، وحاشا لله الحيوان واش يقدر يدير هادشي اللي كيديروا هاد الناس. هادشي الاخوان كيسميوه علميا بالحمى ديال الشهرة. ولينا كنشوفوا ناس محجبات وكيطلبوا محجبات وكيقولوا كبيسوا. وعباد الله، واش هاد الناس حماقوا؟ راه غيخرجوا لي العقل، وحق الله غيخرجوا لي العقل. واش هاد الناس حماقوا تسطاو ولا والله ما فهمت. على الاقل يحترموا غير داك الحجاب. انت باغا تطلبي ولا باغا ديري الدعاره حيدي الحجاب صافي، خلي الناس يشوفوك. انت اصلا ما حشمتيش باش تطلبي وحشمانه اصلا تحيدي الحجاب، كتسيئي غير السمعة لهذاك الحجاب هذا، حيدي وخرجي لا نيشان. انا كنعرف اللي بغى يطلب يا يطلبها كبيرة، اللي بغى يشفر يشفرها كبيرة، اللي بغى يدير شي حاجة يديرها كبيرة، ولا جلس يا ديرها كبيرة يا جلس في حالك. اما تبقى دير التفاتيف وهذا راه كتخربق، راك ظالم راسك. واخا الاخوان، السؤال اللي خصنا نطرحوه هنا هو علاش هاد الناس كيديروا هاد الشيء هذا؟ غيجينا واحد الجواب اللي هو بسيط، لان الناس محتاجين وكل شيء دابا محتاج وباغين الفلوس والناس الله يحسن العوان. واخا الاخوان الله يحسن العوان، ولكن باش نديروا واحد ال content اللي خاوي جدبو، content ديال الدعاره نبغيو نربحوا منه الفلوس ونطيحوا الدل على راسنا، وصلت بينا لهاد الدرجة هادي ديال اننا نخرجوا نديروا الدعاره باش ندخلوا الفلوس. هاد الشيء هذا هو اللي كتقول اننا محتاجين الفلوس. واش وصلت بينا لهاد الدرجة الاخوان؟ من شحال هادي كانت كتسمى وسائل التواصل الاجتماعي، دابا غنسميها وسائل التسول الاجتماعي، لان كل شيء في هذيك l'application ولا طلاب. اللي داخل هذيك l'application ديال تيك توك وكيدير live كيقول كبيسو طلاب كيطلب. ولينا كنشوفوا الاخوان الطلبة بالعلالي كيطلبوا، كيقول لك اعطيني انا طلاب كنتسول. واللي ما كتشوفوش كيطلب بتكنيك واحد اخر كتلقاها عاهره، واحد من هاد الجوج اللي غتلقى، يا عاهره بالصفة الانثوية يا عاهر بالصفة الذكورية، يا غتلقى متسول خارج ليها نيشان. سبحان الله، حنا العرب ديما كنخرجوا ديك الحاجة على الاصل ديالها. تيك توك داروا في الشينوا باش يقراو بيه، دابا حنا درناه باش نتسولوا بيه، اولا خرجناه ولا بحال شي كباري كنديروا فيه الدعاره. وحنا العقل العربي سبحان الله الا عطيتي واحد شوية الحرية والله ما كتصلح لبابنا الحرية، كتعطينا واحد شوية الحرية كنخرجوا رجلينا للشواري. وخير دليل هادشي اللي كنشوفوه دابا في التيك توك. الاخوان، هاد حمى الشهرة اللي هضرت عليها هي واحد المرض جديد ديال ال social media و surtout ديال التيك توك. البنات ولاو كيقلبوا على الشهرة باي ثمن كان، تقدر تبيع اللحم ديالها، الجسد ديالها، الشرف ديالها، الكرامة ديالها، لا كانت عندها شي كرامة مازال، باي ثمن كان. غادا تكون محظوظة من المحظوظات وغادي شي مقطع من المقاطع غادي يطلع وغيتشهر ال compte ديالها. وحتى كانت شي وحده خايبة من هذوك الخيبات اللي ما غاديش يطلع لهم ال compte ديالهم، تيك توك دار لهم الحل ولا كيدير لهم تجميل بالفلتر، وكتولي كتشوف كاع دوك البنات الزوينات بواحد الفلتر وكلشي كيبانوا لك عندهم نفس النيف، نفس الفم، نفس العينين، نفس كلشي. هنا مشكل ديال الجمال ما كيبقاش مطروح بفضل هذا الفلتر هذا. اشنو اللي كيبقى مطروح؟ هو تبين لي على المؤهلات ديالك. وهنا كتبدا سوق الدعاره في العرض ديال السلعة ديالها، كل وحده كيفاش كتعرض هذيك السلعة على دوك الزبائن. هذوك الزبائن شكون؟ هما هذوك الناس اللي كيعطيونا السبوعه. فاش كنتشوف شي حاجة، شي حد عطاه شي حد سبع، كتلقاه طار بالفرحه بحال عطاه عمره. ربما كتوصل القيمة ديالو بالدرهم شي 4000 درهم تقريبا، ولكن اللي كتوصلنا حنا كمغاربه كتوصلهم تقريبا واحد 2000 درهم ولا 1500 درهم، لان التيك توك كياخذ واحد النسبة كبيرة كيف ما قلنا. لان هنا انت خدام التاعس بسبب واحد ناس، انك كتربح غير تيك توك. خصنا نعرفوا علاش الناس كيعطيو لبعضياتهم السبع. كاينين بزاف الاسباب علاش هذاك السيد غادي يبدا كيتبرع ليك بالفلوس، علاش اصلا. وهنا بحثت بزاف وقلبت ولقيت كاينين بزاف الحويجات غادي نقولهم لكم دابا. من هاد الاسرار هادي ان هادوك الناس اللي كيربحوا السبوعه كيكونوا déjà كيهضروا مع داك السيد الداعم، كيهضروا معاه في الخاص، شوف شنو داروا معاه في الخاص، شوف شنو طلب منهم في الخاص، شوف شنو وصلوا معاه في الخاص، باش انه يبدا كيدعمهم بهذوك السبوعه وبالفلوس. والناس اللي كيربحوا بزاف تيك توك كيقولوا اصحاب تيك توك انه كيهضر مع داك السيد في الخاص. كاينين واحد الناس اللي كيهاكيو هذوك les cartes bancaires ديال الناس، وكيدير مع شي حد كيقول ليه راه غادي نعطيك قد وقد، وكيصيفط ليه من كارت اللي ماشي هي ديالو، ديال واحد اخر، وهو كيعطي واحد النسبة من هذاك الربح اللي كيوصلو. وهنا داك السيد كيوصلو هذاك الفلوس اللي قالوا ما كيعيقوش به. هادشي اللي غادي فيه القدام الاخوان راه يقدر يدمرنا واحد التدميره اللي ما يقدروش يدمرونا الناس الاعداء ديالنا الحقيقيين. هاد l'application هادي غتقدر تكون هي خلا دار بابانا الا ما رديناش منها البال، الا ما حضيناش وليداتنا، الا ما تدخلش الحكومة ودارت واحد الحد. كل شيء التجأ للتيك توك لانهم جروا لهم الشحيمه بهذيك الكذبة ديال اننا كنربحوا 30 40 مليون، وهي ما كايناش اصلا، غير كذبه، غير اشاعه، باش يجروا لينا واحد الفئة ديال الناس اللي حنا معولين عليهم في المجتمع، اللبنة ديال المجتمع كيهدموها لينا بالريط. حضيو روسكم الاخوان، هذا الشيء اللي كتسمعوه راه ما منوش، وانتم تختاروا الاخوان واش يشرفكم انكم تكونوا راقصات، تكونوا خانزات، بائعات الهوى في هذا التيك توك هذا مقابل واحد الاجرة اللي هي هزيله، كتبيعوا كرامتكم من اجلها واللي ما دايماش، او لا تكونوا بنات الاصل، بنات النخوه، مغربيات حقيقيات. خليوا لي الراي ديالكم. الفيديو فيه بزاف ما يتقال، ولكن خليونا نحبسوا هنايا، بركة علينا ما نطولوش الفيديو اكثر من هكا. تهلاو في روسكم، تهلاو في والديكم، ما تنساوش صلاتكم، ونتلاقاو في الحلقة الجاية.